عملنا ثورة زعما. صحيح صحيح، عملنا ثورة في بالنا أحوالنا الكل باش تتصلح وتتقدم، لكن يا ذنوبي كان باش تتصلح كل شيء غامض، كل شيء مهدد، مستقبل ياسر غامض ومش واضح. الواحد ولات عنده قناعة أنه يقرأ باش يوقع البطال. أنا اليوم عمري 40 سنة، متحصل على الأستاذية في الفلسفة، ومتزوج وعندي وليد. إلى حد الآن ما تمش انتدابي في الوظيفة العمومية وما خدمتش، لكن باش نعيش كل مرة نخدم خدمة، مرة نبيع الدخان، مرة نخدم قهوجي، ساعات نهبط المرشي سنترال باش ننظف شوية حوت، باش نصور 7 ولا 8 آلاف فرنك باش نجم نوكل بيهم ولدي ومرتي. اللي هي بيدها متحصلة على الأستاذية في الماط من 2006، وتحاول كل مرة باش تدبر 2 ولا 3 صغيرات وتقريهم شوية تود باش تجيب هيك 100 ولا 150 دينار. ومع ذلك قاعد نمشي لبيرو الشغل كل أسبوع، نصحح ونخرج. مش قناعة مني، أنا أيست منه، أما نحسها ولات كأنها عادة من عاداتنا، تقدمها وما تستنى شيء. بالنسبة لسكنتي، هاني ساكن مع دار بومرتي، دار نسابي. أعطينا بيت ومرتحينا من الماء والضوء على الأقل. وأنا ناكلوا معاهم. بالنسبة للفلوس اللي نجيبوها باش ناخذ بها حويجات للوليد، ونحاولوا ما نخلوش يحس بالنقص وما ييسش من القراية والبلاد نهار آخر. بالله العظيم ولينا نتمناو في حاجات بسيطة، إن نخرجوا نتعشوا البر، ولا نمشوا المسرحية ولا الحفلة، بالرغم أنه أكثر حاجة عنا هي أوقات فرح. دي حتى الأصحاب ما عادش عندي، كل حد خذا 2. بقالي صاحب واحد عصيفير كانالو عندي في الدار، هو كان نحكي معاه كي نقلق. قبل ما نعرس خممت برشا مرات في الحرقة، لكن توا بعد ما تزوجت مازال فيها حرقة ما عادش. أوروبا صعبت، وحتى كيف تبدأ بشهادك وتحب تخرج مستحيل تاخذ فيزا. بصراحة ما نجمش نعرض حياتي للخطر وناخذ الريسك في البحر باش نوصل لإيطاليا ولا لفرنسا. مع هذا كلنا بقى ديما نتساءل، وقتاش باش نخدم؟ وقتاش باش يتم انتدابي في الوظيفة العمومية وأنا اليوم عمري 40 سنة؟ زيد اليوم الدولة تحب ترفع سن التقاعد وتوصل ل 63 ولا ل 65 سنة. وحتى إذا كانت الدولة نجحت في أنها تفرض على الخدام باش يزيد 2 ولا 3 خدمة، وقتاش باش يتم انتدابي أنا؟ وقداش لازمني خدمة باش تولي عندي شهرية محترمة؟ 80 سنة خدمة، 100 سنة خدمة.